ولهذا كيغنوا عليها في الاغاني عيشه وعويشه لا لا. شتي شتي الشبك بحال في الجزائر مولاي عبد القادر يا ابو علام ضاق حل عليا، يغنون اغاني شركيه ليرضون الشياطين والجن. كسمو عيشة وعويشة هذيك يغنوا على كيقول لك عيشة وعويشة لا لا مولات المرجع لا لا، هذه راه باش يرضيوها الجهل. الجهل مصيبة. حمو ولدو شتي مصائب مصائب صراحة. الجهل بكل أشكاله والشرك بأشكاله وألوانه، والناس راضية بهاد الأمور كترتاح. يقول لك ملي كتصنت ليها كنرتاح، كنتصنت ليها كنقرحها حيت مسكون داك الضيق اللي عندي كيمشي، لأن الجنية نشطات وارتاحت والشيطان ارتاح. ولكن ما تعالجتيش تيق حقنة مقوية ودي موجد خاصك توجد عيشة وعويشة. خطا سكتة ساكتة. راني كنشوفك كتعذب. اسكنا خلص الدنيا والدنيا. اشترى مصائر العالم فلا. هذا البحث باش يشوف الاغاني اللي كاينه في الواقع ديالنا في الدول العربيه الخاصه بارضاء الجن والشياطين، فهي بكثره، بالليره بالطبل بالكمان بكل بمشي بالمواويل بكل شيء، فرديه وجماعيه لارضاء الجن والشياطين. شكون اللي كتبها؟ كتبها من كان فيه الجن الذي استحوذ عليه الجن ومن كتبها ثم ألفها ثم لقيت قبولا. ويقول لك فنان الفن، قال لك وهذا هو العفن، ليس الفن هذا العفن. أو يقول لك الثقافة، وإنما هي السخافة. والله لا صعيب. ايوا شوية تلقاهم يغنوا على الثعبان، ويغنوا على شمهاروش، غنوا على ملك الجان. عيشة عندها، عيشة ثقافتها كبيرة في المغرب. عيشة مولة الواد، عيشة البحرية، عيشة السودانية، وزيد وزيد. المغربية ايه